هالأسبوع ال styling كتير شيك. I wanna really get her style. مهمتنا بإيدين expert، وال look كيت هادسون منا كتير بعيدة عنه. Jewelry بيعطيها energy وسعادة. مع الزومبا طلعنا ال energy. الاندفاع عنوان النجاح. كل مرة يصير معي شوي صمدن وكبر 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 لحتى صار عندي صحي وسريع. مونيك اتكلت على ال WE Initiative. هي دعم قدرات المرأة العاملة بكافة القطاعات. كيف تعرفي انه الرجل مهتم فيك؟ وسفرة صيد على رومانيا. I'm a Woman، الجمعة 10:30 المساء على ال MTV.